السلام عليكم البنات، كدايرين؟ بخير؟ كلشي بخير؟ هانتوما داكشي اللي خدمت غادي نقطعو. علاش ما عجبنيش الدرس؟ شفتوا هانتوما، انا كملت لكم، ما بقى ليا والو ونكملوا، تقريبا كملتو. هانتوما ويني ملي ما كتعجبنيش الحاجة ما كنخليهاش، ما نعجبنيش نشاركها معكم ولا نخدمها لل client. هانتي شفتوا، ها الا ما عجبتكش الحاجة ما تخليهاش وما ديريهاش لل client. ها ما تقوليش دبر راسي غادي نخدمها كما جات. الحاجة ما جاتش هي هذيك. انا شفتو اول مرة عجبني، قلت غادي غنديرو في هاد الجلابه. انت مولاتها كتخلي ليا الاختيار، كتقول لي ديري اي حاجة على حسابك وعلى ذوقك. ويني ما يمكنش ندير شي حاجة وانا ما راضيش عليها. شفتو هانتوما شفتوها صافي وانا تهنيت. ما يمكنش ندير واحد الحاجة كما قلت لكم وانا ما عجبانيش. هادشي اللي كاين. كيقول لك 100 تخميم بتخميمه ولا ضربه بالمقص. انا كنضرب بالمقص هو الاول باش ما نبقاش نفكر، حيت الا بقيت كنفكر نقول واه انا خدمت كم كله غادي نقطعو، لا صافي كنمشي للمقص direct باش ما نعاودش نفكر ونخليه ابدا. ها هو وماشي الحاجة كاع اللي شفتوها تقولوا راه زوينة غنديروها، تجربوا الحاجة تخدموها وتجربوها، عجبتكم كان بها، ما عجبتكمش المقص. النتيجة شفتوها. يلا الى اللقاء، نعاود التريس شكل اخر ونرجع معكم باذن الله تشوفوها في النهاية.